السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نشوف واحد الشقة، آخر شقة في الطابق الأول، المومو الزين ولاطاي. عندك مولاي شقة ال centre ديال مدينة حد سوالم، قرب الطاكسيات، المسجد، قريبة لجميع المرافق العمومية. عندك مولاي جوج ديال الواجهات، عندك الشمس في الصباح وعندك الشمس في العشية. تبارك الله ما شاء الله. عندك ثلاثة ديال الغرف، صالون وجوج ديال الحمامات، كوزينه جات équipée، وعندك هاد ال séjour تبارك الله ما شاء الله، وعندك الصباغه ديال الخيال، الدار كلها الصباغه ديال الخيال. عندك الميرفات هادو ديال الصالون، الصالون ديالو جا معزول. بالنسبة للحمام الرئيسي تا هو جا على الدخلة، جا معزول. بالنسبة للغرف، جميع الغرف عندهم اطلالة على الشارع. تبارك الله ما شاء الله. تبع معايا الفيديو باش تعرف الثمن واش هوته ولا ماشي هوته. مساحة 118 متر في الطابق الاول، اخر شقه. بالنسبة للبيبان ديال العود، شي حاجة لي blindée، شي حاجة لي qualité. الطاقة ديال الشقة هي هادي كما شفتوا. الباب سدينا الباب دابا حاليا، كاين على الدخلة على اليسار كاين حمام. البيبان كلهم بالعود، شي حاجة لي qualité من الطراز العالي. تبارك الله ما شاء الله، يعني شقه ممتازة. sanitaire، عندك جليج ال plafond، عندك الدوش، عندك واحد السلطة الفوق. كما شفنا الحمام الرئيسي غادي نبداو ان شاء الله على اليمين. تبارك الله ما شاء الله، يعني الدار جيب الصاك وتفضل يا مولاي. الصالون تبارك الله ما شاء الله اللي جا معزول. بصراحة حتى البلافون القباص الله يعطيه الصحة، يعني خدمة نقية. عندك les spots، عندك LED، عندك زائد الترية. المساحة 118 mètre carré. عندك مولاي جوج ديال الواجهات. هذا حاليا هو الصالون، يعني مشى كله الصباغ ديال الخيال. آخر شقة في الطابق الأول، هنا هي اللي بقات موجودة. تبارك الله ما شاء الله. séjour يعني في صالة ممتازة. نذكركم الدخلة ديال الشقة هي هادي. غادي ندخلو الغرفة ديال النوم. عندك اختلاف في الارض ديال الجليج. حتى هي عندها الباركو ديالها، زائد عندك البلاكار. عندك الشرجم وعندك حتى الباركو في الغرفة ديال النوم. تبارك الله ما شاء الله. غادي نمشيو نشوفو suite parentale اللي جا في الشوكة، اللي عنده الباركو وزائد حتى الشرجم اللي جا عامر تبارك الله ما شاء الله، بالدوش وبال dressing وال placard. الدوش عنده الشرجم ديالو. يعني كل غرفة بالترية ديالها والليد و les spots. نمشيو نشوفو الغرفة الثالثة. الغرفة الثالثة تبارك الله ما شاء الله. كتفرش كل صالون. شوفوا la cuisine تبارك الله ما شاء الله، بصراحة خدمة نقية. عندك البالكون مولاي هنايا، عندك ال machine à laver، عندك البلاكارات. صراحة خدمة نقية تبارك الله ما شاء الله. المساحة 118 mètre carré، عندها جوج ديال الواجهات في ال centre ديال مدينة حد سوالم، قريبة لجميع المرافق العمومية. الثمن 74 مليون وقابل للنقاش. هناكم الله ويحبكم في الله، والله يسخر الجميع.